تعال نشوف كده اسرع علاج موجود عندي مثلا للايه. خلاص اللي بعده للكحه مثلا. انا بكح، المفروض اللي بالكح ده المفروض في حاجات سريعه للكحه. السريع للكحه ان انا اجيب مثلا نص معلقه قرفه او نص معلقه قهوه او نص معلقه نسكافيه، واحط عليها ليمونه بقشرها، واحط عليها كوبايه ميه سخنه، احليها بعسل، احليها بسكر. باخد الكوبايه دي بتوسع الشعب، لان القهوه نفسها فيها ايتافيلين، فيها موسع شعب، سايوفيلين، فيها سايوفيلين يعني موسع شعب. ارتحت ما ارتحتش بعمل واحده ثانيه، ارتحت واحده لغايه لما ربنا يكرمني. طب ده مع الكبير اللي بيستجيب، ياخد مشروبات سخنه، ياخد عسل بليمون، ياخد حاجات كتير، مغلي، ورق تيليو، جوافه، في حاجات كتير قوي قوي بتوقف الكحه. لكن المصيبه انه يكون طفل صغير، هعمل له ايه؟ هعمل له المشروب الخماسي اللي هو عباره عن ايه؟ قرفه وزنجبيل وحاجه اسمها البان دكر، وحاجه اسمها مر بطارخ وقرنفل. دول بتحط من كل حاجه معلقه وعليهم كوبايه ميه وتسيبهم، وتدي للطفل ده كل ساعه ساعتين معلقه وعليها معلقه عسل. زوره بيتسلك والدنيا تبقى حلوه قوي. ممكن ما يجيبش نتيجه فوريه، لسه بيكح، ياخد جلسه بقى نيبيولايزر، موسعات شعاب، سلبيوتامول، فاركولين، اي حاجه لغايه لما الدواء يشتغل. ممكن الدواء يشتغل بعد يومين ثلاثه بس ما تيأسش، لا تيأس. طيب